السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم الكراطان. الطريقه اللي كندير انا في الكراطان عندي بزاف الطرق، وهذه من ضمن الطرق اللي كندير كيجي لذيذ الكراطان بالشيفلور، اي القرنبيط. الدول العربيه كيعيطوا عليه القرنبيط، هو الشيفلور. حنا عندنا الاغلبيه ديال الاطفال ما كيبغيوش ياكلوه في المريقه، ولكن بهذه الطريقه هذه اكيد غياكلوه لكم. انا غنقطع معكم واحد المورسون. بسم الله. قطع باش تشوفوا كي تيجي. وها هو اش باقي سخون، وخصو واحد شويه يبرد باش يتمشك. كيجي معلك ديك لاصوص اللي غنديرو. ويلا معايا تشوفوا الطريقه، راه سهله ولذيذه. بالنسبه للكراتان ديالنا غنحتاجو، انا قبضت هنا الخضر اللي غندير. ممكن ديري الجلبانه، ممكن دير اللوبيا، اي خضره عندك. انا قبضت هنايا واحد جوج خيزويات، سلقتهم باش ما يجيش الفيديو طويل. سلقتهم مع المليحه. وهنا الشيفلور حتى هو درت ليه واحد درس ديال الثومه، ورقه سيدنا موسى، وطفت الحامض وسلقته. والبطاطا سلقتها مع بالملحه. نقطو لاصوص ديال الطوماط، اي صوص عندكم. انا غنوريكم الطريقه اللي كندير انا لاصوص الطوماط. هي قبضت مطيشه، هي قطعتها. هاد لاصوص هادي تتبقى حتى العشريه في الثلاجه، ما كيطرى بها والو. ديريها وكبي عليها شويه الزيت البلديه من الفوق وخليها، كتبقى زوينه هكا. لي باط، البيتزا، كلشي. مطيشه قطعتها هكا تقطع عشوائي. واحد جوج فصوص ديال الثومه، وبصله، وفلفله حمراء. انا عندي غير وحده صغيره، اما هي لو كتبغي فلفله حمراء نيت تكون كبيره باش كتعطي واحد المذاق زوين. هاد الفلفله الحمراء لاصوص. وورقه سيدنا موسى انا درتهم هنا في الطنجره الضغط. ممكن نديرهم غير في كاسرونه عاديه باش دغيا ما يصفروا ليا. غير نديرها على النار ونخليها من طيب لاصوص، نطحنها ونرجع معاكم. كنخليوها طيب هكا غير على النار مهيله، راه ما درت لا ما لا والو. مطيشه والبصله غيطلقوا الماء ديالهم. نار مهيله غتصفر لينا، نطفيوها نطحنها في الطحنه اليدويه. انا هي فاش كنطحن هاد لاصوص، ونرجع معاكم ان شاء الله. ها هو لاصوص طوماط من وجد. انا طحنته ورديته رديته الطنجره، ودرت له واحد شويه ديال البزار وشويه ديال الملح. نسمتو باش ما يبقاش حيت في الاول شتو طحناه بلا والو، وخليته حتى بحال هكا. بغيتو انا على هذا الشكل. الا بغيتو مازال يزيد يعقد، وزيت الزيتون، درت واحد شويه زيت الزيتون. بغيتو مازال يزيد يعقد، بغيتو مثلا البيتزا بحال هكا لي باط، ولا هكا الكراطه. بغيتو البيتزا كديروا واحد المعلقه نشا. نقطو قبضت مول دهنته بالزبده، نقطو شويه لاصوص نديرو هو لتحت. صدقوني هاد الكراطه راه كيجي لذيذ. كما قلت لكم هاد لاصوص دابا بالنسبه دابا راه رخيصه مطيشه. نغتنموا الفرصه ونوجدوه ونديروه هكا في المجمد، ولا بغيتو في الثلاجه قلت لكم كيبقى حتى 10 ايام. صافي هكا. مازال غنزيدو من الفوق. انا غنستف خيزو، نستفو جزر خيزو هو الاول. بحال هكا نستفو ونرجع معكم. بعد ما استفت خيزو نستفو فوق البطاطا. عندكم اللوبيا غديروها فوق خيزو، اللي عندكم حتى اللوبيا حتى هي كلشي كيتسلق. شويه الملح هكا. انا قطعتها دوائر، تقطع نتوما اختيار، ولكن الكراطان كيجي هكا احسن دوائر. غنستمر حتى نستف البطاطا ديالي كلها ونرجع معكم. استفنا البطاطا، غنقبض الشفلور ديالي حتى هو
غنستو، نحاول نديرلو هكا، نحط الريوس هكا بحال ننعس واحد شويه بحال هكا، نستومو البيضات. وصلت لي شتو كبير شويه نديرلو هاد الطريقه هكا. شتو من قبضتو كان بحال كنعسو كلشي باش يكون ليا كله في المول، كنتمنى يكون واضح. شتي هكا كله يغطي ليا داك الخضره ديالي، ونعاود نقبض لاصوص ونكبو من الفوق. اللي بغى يكتاف يدير غير لاصوص ويدير الفرماج ويدخلو هكاك، انا ولا يدير لاصوص بيشاميل، انا غندير صوص ديال الفرماج كتعجبني، كتجي لذيذه مع هاد الطبق هذا. هادشي فلو كل مره باش كنديرو انا بهاد الكراطان، مره كنعسو نيت والبطاطا ونديرو نكبلو صوص بيشاميل، مره صوص ديال الفرماج هكا كنديروها. تنغطيوه كله نمشيو ان شاء الله ونحضروا، الله معايا، نحضروا لاصوص ديال الفرماج نكبو من الفوق. نقبض كاسرونه باش نصايب نوريكم كيفاش كنحضر انا هذاك لاصوص ديال الفرماج. هو ساهل بحال الطريقه ديال البيشاميل، غير انا كندير هكا كيجيني ساهل. غندير تقريبا نص لتر ديال الحليب تقريبا، وغندير معاه 3 ديال الفرماجات مثلثين، وغندير نص ديال هذا الجبن، اي جبن عندكم. غندير نص باكيه، ولا عندكم شي فرماج اخر ديروه. بالنسبه للفرماج الاحمر انا حتى يطيب ليا عاد كنزيدو، وكندير معلقه ديال الطحين الابيض الفورص، ولا معلقه ديال النشا اللي موجود. سمحوا لي انا كيسحبني كنصور صح من جيت نشوف الكاميرا كنت ما صورت والو. كيف ما قلت لكم راه شفتوني حطيت الحليب، حطيت نص ديال ديك العلبه ديال الجبن، و3 ديال قطع ديال الفرماج، ومعلقه ديال الدقيق ولا النشا اللي متوفر عندكم. وغنديرو على النار ونبداو نحرك هكا حتى يذوب ليا ديك الفرماج ويعقد ليا. وانا هنا حيت عندي الفرماج الاحمر في المجمد، حيت انا الفرماج احمر اش وليت كندير مؤخرا، كنت كناخذ غير هذاك الغابي المحكوك عندهم، دابا وليت كناخذ ديك كره. هذه فكره كانت قالتها ليا جارتي الله يجازيها بخير، قالت لي كطلع اقتصاديه احسن، كناخذها وكتحك ليا الوالده، ماشي انا، كتحكم ليا الوالده وكدير ليا في بلاستيك غذائي هكا، وكيكون عندي ديما متوفر في الثلاجه. حسن هذا بالنسبه لهاد ديك الكره كتجي اقتصاديه على تاخذ الفرماج. انا كنت كناخذ محكوك غير هذوك الباكيت صافي. من يغلى ليا مزيان ويبدا يعقد، غنزيد الفرماج ونتلاقاو ان شاء الله. ها هو من بعد ما عقد شتي غنزيد انا الفرماج نتوما عندكم تا موتزاريلا ديروه تا هو كيجي زوين، ما متوفرش عندي، ياس اللي بغيتو. هذا لاصوص ديال الفرماج كيجي لذيذ على لاصوص بيشاميل. كل يوم بطبيعه الحال فيه الفرماج، هو انا كيعجبني. هذا هو اللي كندير في ديك الخبزه اللي درتها معكم. صافي نخلط مزيان، صافي غنجيب واحد المغرفه ونبدا نكب على الكراطان ديالي. بسم الله، باش ما نضيعو حتى حاجه ياك. صافي نبدا هكا نكب حيت سخونه. بسم الله،
صافي انا غنستمر هكا. انا راه شاعله الفران من بديت كنصايب هاد لاصوص، شعلت الفران. غندخلها الفران، ندخل الكرطان ديالي للفران. كلشي طايب، غير الكراتينه ان شاء الله نخرجها ونتلاقى معكم. كله هذا لاصوص كله غنكبو عليه. صافي بغيتو نتوما تزيدوا هنا الفرماج بلاش، حيت هو كله فرماج. نخرج ان شاء الله من الفرن نتلاقى. وها هو الكراطه، يلا خرجته من الفران. شفتوا كي تيجي باقي سخون، كتيجي محمر، شهوه منه، كيجي زوين. وانا كيف ما قلت لكم ديما، انا هنا غنشعل دابا الحسوه ديالي، ها هي ديال البلبوله راه ديجا مبارطاجيها معكم. انا غنشعل ليها دابا. شتي دابا هكا كندير انا ديما العشيه، دابا كندير هكا حسوه، كندير معاها كراطان بيزا كيف ما قلت لكم. كنتمنى يعجبكم الكراطان وتجربوه بهذه الطريقه، راه كيجي لذيذ وغزال بديك لاصوص طوماط اللي درنا، راه كتجي فنه فيه. وكنشكركم على الدعم ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.